السلام عليكم. Bonjour tout le monde. On va continuer l'explication des cours de la comptabilité générale et précisément on explique le bilan comptable. Dans cette vidéo, je vais vous expliquer la structure des bilans. Donc في هاد la vidéo غادي نشرح لكم la structure des bilans. D'abord غادي نذكركم اشنو شفنا في la séance précédente. Alors ذكرنا اننا في le bilan comptable كنديرو le classement des comptes, c'est-à-dire on classe les comptes d'actifs selon les critères de la liquidité croissante et on classe les comptes des passifs selon le critère d'exigibilité croissante. Pour bien comprendre la structure des bilans comptables, باش نفهمو ونستوعبو la structure des bilans comptables, donc كيف العادة غنطلقو من واحد la situation اللي هي pratique. Et voilà, donc نفترضو خديجة، أحمد وحليمة، donc trois personnes تجمعوا وفكروا وقرروا انهم يصايبوا شركه ديالهم، يعني créer واحد الشركه. واشنو غادي يكون l'activité ديالها؟ هما انهم يقدروا يديروا بيع ديال la vente ديال الحليب، يعني يبيعوا الحليب. Donc سماوها، يعني الاسم ديالها هي Lait Bio, d'accord. العنوان ديالها par exemple هو كازابلانكا. Donc اول حاجه، donc باش يقدروا يزاولوا النشاط ديالهم، جمعوا واحد ال capital ديال 200 الف درهم. Donc جمعوا، كل واحد عطى شي حاجه وجمعوا comme capital ديال 200 الف درهم. Donc je répète un exemple qui est très simple: trois personnes, donc vous voyez خديجة، أحمد et حليمة، donc فكروا وقرروا أنهم يصايبوا واحد الشركة. Donc راه c'est très clair، يصايبوا واحد الشركة أنهم يقدموا واحد الخدمة، أنها شنو هي؟ هما أنهم يبيعوا الحليب. Donc كما كيبان لكم في les photos، donc يديروا واحد الشركة ويقدموا يبيعوا الحليب les ménages. Donc غنشوفو اول حاجه داروها، donc هو داك ال capital ديال 200 الف درهم. مشاو، اول خطوه دارو هما فتحوا واحد ال compte bancaire، فتحوا واحد ال compte bancaire في la banque باسم ديال ديك الشركه Lait Bio وحطوا فيه 200 الف درهم. Donc هذه اول opération داروها، هي انهم فتحوا compte bancaire ووضعوا فيه 200 الف درهم comme en tant que capital ديال l'entreprise. Donc مشى واحد déplaça فيهم la banque، دا الوثائق ديالو، فتح le compte bancaire ديال باسم الشركه ووضع فيه ديك 200 الف درهم. Donc غادي نشوفو دابا le bilan كيفاش غادي يكون. Donc اول خطوه كنديرو opération، كنحاولو نسجلوها في le bilan comptable اللي عندنا. Et voilà, comme vous savez, donc عندنا passif, actif. Donc عندنا بالنسبه لل capital راه 200 الف درهم، كنحطوه في ال passif comme ressource، وبالنسبه la banque راه وضعنا فيه 200 الف درهم, d'accord. Donc deuxième chose, deuxième opération، اشنو داروا؟ Donc on suppose 23 في شهر 10 2023. Donc بالنسبه الاولى، donc درناها في 20 في شهر 10 2023، نفترضوا هاد la date. اشنو داروا؟ فتحوا compte bancaire ووضعوا فيه 200 الف درهم. Donc بالنسبه ل 23 في شهر 10 2023، شراو des biens suivants. Donc باش انهم يقدروا يزاولوا داك النشاط ديالهم ديال بيع الحليب، donc خصهم يديروا يشريو دوك السلع. شنو خصهم؟ Des matériels et cetera. Donc شراو un camion ب 90000 درهم، شراو un garage ب 50000 درهم، شراو l'ordinateur ب 5000 درهم، شراو واحد البيرو ب 10000 درهم. Donc كاع هاد les achats اللي دارو، donc ont été réglés via le compte bancaire. Donc خلصوها بال compte bancaire. Donc كيخلصوا هاد les factures. Donc فاش كيمشيو يشريو هذاك الكاميون عند الشركه، donc كيخلصوا بال compte bancaire ديالهم. Donc دابا شنو le plus essentiel؟ غنشوفوا le bilan comptable. Donc avant ما نشوفوا le bilan comptable، غنذكركم بواحد القضيه، انا قلت لكم بالنسبه les biens ما كنسجلوهمش في le bilan comptable. مثلا كاميو، كنديرو un camion وكنحطوه نحطو le montant ديالو، ولكن لا، كنمشيو نشوفو le plan comptable، كنشوفو داك le camion. Après راه غادي نشرح لكم، يعني نشرح لكم كيفاش تعرفوا دوك les comptes اللي كيوافقوا دوك les biens، يعني انطلاقا غير من le raisonnement. Donc بالنسبه لهاد les achats ديال هاد les biens، donc كل bien كنمشي نشوف، كنقلب في le plan comptable marocain، يعني اشنو هو le compte اللي كيوافقو. Donc غنديرو le plan comptable، غنديرو le bilan ديالنا، le bilan comptable. Donc عندنا capital راه 200000 درهم. Donc la banque غادي ننزلو، نخليه حتى الاخر باش نحسب حيت شريت منه. Donc اول حاجه عندنا هي شرينا ال construction، يعني بالنسبه لذاك ال magasin كندخلوه في le plan comptable. لا مشيتو قلبتو في ال plan comptable marocain، donc بالنسبه les achats ديال هاد les immeubles، بالنسبه ديال هاد les immeubles، يعني maison، garage et cetera، donc كندخلو في les constructions، البنايات. Donc غادي تمشيو لل plan comptable marocain غادي تلقاوه. Après غادي نشرح لكم بال détail كيفاش كل compte كنحطوه. Donc كيدخل في ال construction، ما كنديروش كراج، ما كنحطوش garage. Donc يعني بالنسبه القضيه اللي شرحت لكم، يعني le premier critère à savoir كيفاش دوك les termes اللي قلت لكم، دوك les termes، يعني كنديروا les termes اللي هما correspondent la loi comptable. ثاني حاجه هو ال matériel de transport، يعني داروا l'achat matériel de transport، يعني بالنسبه لهذاك ال camion، donc كيتسمى comme matériel de transport لانه كيديروا به التنقال ديال السلعه. Donc 90000 درهم كنحطوه في l'actif، لان قلت لكم ديما بالنسبه les actifs كنحط فيه شنو شريت، يعني بالنسبه للفوق يعني كنحط اشنو شريت، يعني فين فقد دوك الفلوس راه كنحطوهم في l'actif، ومنين جد دوك الفلوس راه كنحطوهم في ال passif. C'est très clair. ثالث حاجه هي matériel informatique. بالنسبه لل PC، ما كنديرش PC ولا ordinateur، كندير matériel informatique 5000 درهم. Après عندنا matériel de bureau 10000 درهم، d'accord. Donc هادو هما les achats اللي دارو، donc شراوهم بحال هكا، حطوهم في l'actif راه ال capital. Donc اشنو كتلاحظوا؟ Donc بالنسبه راه هاد قلت لكم هاد les achats راه داروها بال compte bancaire ديالهم. Donc voilà شحال غيبقى في la banque، ال compte bancaire. Donc راه كانت فيه 200000 درهم، راه شرينا به هاد les achats، donc غاد 200000 درهم غنقصوها كاع من هاد les achats. Donc غادي تحسبوا راه غادي تلقاو 45000 درهم. Donc ال total راه حسبتو ال total ديال l'actif راه غتلقاو 200000 درهم، وال total passif راه 200000 درهم. اول حاجه خصكم تعرفوا، يعني comme savoir، يعني بالنسبه le bilan comptable، يعني اول حاجه خصكم تعرفوا فاش كيعطيكم واحد l'exercice ولا بالنسبه les opérations تديروا l'achat de biens. Donc اول حاجه كيتعطوكم des biens، donc حاجه اللي خصكم تعرفوا نتوما كما قلت لكم، donc غتشوفوا هذاك le bien اشنو كيوافقوا في le plan comptable marocain وكتحطوا le compte اللي كيوافقوا. يعني سمحوا لي نقول لكم بالنسبه لهذه القضيه، يعني ما كتعطاكمش يعني نتوما بالنسبه l'essence et cetera، donc كتعطى حتى كتوليو تزاولوا الخدمه ديالكم. يعني الا كانوا كيتابعوني، بالنسبه للناس اللي كيتابعوني les professionnels، donc يعني راه بالنسبه كيخصهم هاد la vidéo، يعني حيت تيكونوا في les factures كيكونوا des biens، ولكن يعني فاش يسجلوا في le bilan comptable خصهم يشوفوا دوك le compte اللي كيوافقوا في ديك les factures. Mais بالنسبه للناس les étudiants اللي يلاه بادين كيقراو، donc كيتعطوهم نيشان هاد construction، matériel de transport، matériel informatique et cetera. Donc الحاجه الثانيه اللي كيخصهم هما انهم يعرفوا يديروا le classement. اشنو هو le classement؟ يعني اشنو هو ال compte اللي غنسبق الفوق واشنو هو ال compte اللي غادي نوخر لتحت. Donc هادي deuxième formation à acquérir، يعني خصكم تاخذوا تفهموا كيكون عندي يعني اشنو غادي نكلاسي، يعني كيفاش نكلاسي، خصني نعرف كيفاش نكلاسي les comptes. هاد ال construction، هاد ال matériel de transport، capital، matériel informatique كيتسموا des comptes. وهاد les comptes يعني شكون اللي غادي يكون الفوق؟ واش غادي نسبق هذاك ال construction لتحت ولا غنحط matériel de transport؟ يعني شفنا في les séances اللي هما فاتو، قلنا بان راه كنديروا le classement des comptes selon deux critères. Le critère ديال la liquidité، كنشوفوا يعني le plus liquide راه كيكون، le moins liquide راه كيكون الفوق و les plus liquides راه كيكون لتحت. وبالنسبه هادو les comptes actifs، بالنسبه les comptes passifs راه شرحنا، قلنا بالنسبه le plus exigible راه كيكون الفوق و les moins exigibles راه كيكون لتحت. Donc راه c'est très simple. Donc هادشي كيفاش كندير le classement ديال les comptes actifs و ال classement ديال les comptes passifs. Donc بالنسبه شنو كيهمنا، هو هذا اللي كيهمنا حنايا بالنسبه le bilan comptable، بالنسبه les étudiants. Donc بالنسبه القضيه ديال انكم تعرفوا les termes، donc شرحت لكم غير انطلاقا من la situation انكم خصكم تفهموا بان فاش غادي ديروا des stages et cetera، donc راه كنحاول نوافق بالنسبه les professionnels اللي كيتابعوني، en même temps les étudiants. Donc بالنسبه لهاد les termes، donc راه كيتعطوكم، ولا كتلاحظوا نتوما في des exercices، des factures et cetera، كيتعطوكم مثلا هاد les comptes نيشان، construction، matériel de transport et cetera. Donc الحاجه نتوما اللي كيطلب منكم هو انكم تعرفوا ديروا le classement. Donc انطلاقا ملي كندير le classement، باش كنعرف راه كاين une loi comptable اللي هو le plan comptable marocain، هذاك الكتيب بالاحمر. Donc هذاك الكتيب بالاحمر، donc راه غادي تكون ان شاء الله غنتريتيو في la séance اللي جايه، يعني اللي معلق به les comptes، يعني les classes فيه les comptes، كيقول لك اشنو تسبق، اشنو توخر. Donc جايب انطلاقا من la notion de liquidité و la notion ديال l'exigibilité. Donc j'espère que c'est clair. يعني بالنسبه لهنا، الحاجه اللي خصكم تتبعوا معايا دابا اللي غادي نشوفوا هو le classement. Donc الا مشيتو معايا le plan comptable marocain وفتحتوه، donc غادي تمشيو لل classe الثاني. Donc ال classe الثاني هو فين كنسجلو les achats اللي درنا، ولكن دوك les achats كيكونوا ce sont des immobilisations. علاش des immobilisations؟ كيبقاو عندي اكثر من عام. Donc هاد les achats اللي دارت هاد la société ديال lait bio، هاد l'entreprise ديال بيع الحليب، donc شراو des biens. هادوك les biens اللي شروهم ماشي باش يعاودوا فيهم البيع، ولكن شروهم باش يخدموا بهم. Donc هادوك les biens غيبقاو عندهم 3 سنين، 4 سنين، غيبقاو عندهم في la société. Donc la durée ديالهم كتبقى كبر من عام، donc ما كتخرجش من الشركه. Donc هاد les biens، pardon، donc هاد les biens اللي كنشريوهم، اللي كتشريهم la société وكيبقاو عندها اكثر من عام، donc كيمشيو يتسجلوا في la classe الثاني. Donc حنا غنشوفوا هادشي بال détail ان شاء الله. Donc كيتسجلوا في ال classe الثاني، كيبقاو اكثر من عام. Donc ال construction، راه الا مشيتو donc ال plan comptable marocain غتلقاو ال construction راه كتبان لكم كما كتبان لكم. Donc هي الا بغينا نديرو le classement ديال هاد les comptes، donc اول حاجه كنلقى، يعني كنمشي بال plan comptable marocain كنسجل، donc هي ال construction. عاد عندنا حنايا لقينا matériel de transport، عاد les matériel de bureau، matériel informatique، d'accord. Donc كنمشيو هذا هو le classement. Donc هادوك les codes اللي كيبانوا لكم، donc justement des codes اللي كيليو كل compte ب compte، donc ماشي شي حاجه اللي هي معقده. Donc كنشوف هذاك le compte. غير بالنسبه انا غادي نشرح لكم، ما بغيتش نتعمق، يعني هنا بغيت غير نعطيكم فكره et après غادي نشرح لكم le plan comptable marocain. Donc voilà، هذا هو le classement. كنكلاسي les comptes على حساب ال plan comptable marocain اللي عندي. Donc après le classement des comptes d'actifs، يعني بالنسبه نشوفوا le bilan comptable، يعني اللي ال classe ديالو، يعني sont correspond le plan comptable marocain est classé selon la notion de liquidité, la notion d'exigibilité. Donc غنلقاو على هذا الشكل: donc construction، matériel de transport، matériel de bureau، matériel informatique et la banque. Donc après داك le plan comptable اللي بينت لكم. Donc maintenant هاد les trois associés veulent acheter une machine qui coûte 80 000 dirhams. Donc بغاو يشريو واحد la machine، donc اللي le prix ديالها 80 الف درهم. Donc قرروا انهم يشريوها. Donc le problème c'est que، donc شنو كنلاحظوا؟ بان انطلاقا في la banque ديالهم شحال بقى؟ Donc بقات 45 الف درهم. Donc هادشي بقى عندهم في ال compte bancaire ديالهم. Mais la machine، donc الثمن ديالها محتاجينها باش يديروا l'activité ديالهم، donc هي 80 الف درهم. Donc هذا واحد المشكل امامهم. Donc قرروا اشنا هو la solution. La solution، في 25 شهر 2023 داروا واحد l'emprunt، مشاو انهم من la banque وكريديو واحد 40 الف درهم من la banque. ولكن غادي كريديو هذيك 40 الف درهم la banque، donc كما كنعرفوا، donc راه غادي كريديو، غادي يديروا واحد الكريدي ديال 40 الف درهم، ولكن يعني la banque راه كدير معاهم مثلا des engagements، امتى غيردوا ليها هذيك 40 الف درهم؟ Donc حنا كما كنعرفوا بان هاد l'entreprise ديال lait bio الا غات installe، donc مازال الوقت فين غادي تانستالا، عاد تبدا l'activité ديالها، عاد دير تبيع، عاد غتدخل تدخل des revenus. Donc خصها تاخد واحد l'emprunt اللي يكون ال délai ديالو، اللي يكون ال délai de remboursement ديالها هي تكون تفوت عام. Donc هادشي اللي دارو. Donc يعني il est obligé انهم يديروا واحد l'emprunt، ديال واحد le crédit اللي يكون le délai ديالو كبير، مثلا تكون اكثر من عام، تكون 3 سنين ولا عامين، عاد غادي يردوا هذاك le montant à créditer ديال 40000 درهم. Donc حيت l'entreprise يلاه جديده ولا غات installer. Donc هادشي اللي داروا، داروا emprunter de 40000 درهم de la banque dans un crédit plus d'un an. Donc يعني نفترضوا يعني اكثر من عام، غيردوا اكثر من عام باش يشريو ديك ال machine ديال 80000 درهم. Donc الحاجه دابا جديده، donc هي دار واحد l'emprunt ديال واحد le crédit اللي. Le délai, ركزوا معايا, donc تنهضر حتى على le délai de crédit, يعني plus d'un an, يعني ما غادي نردوه اكثر من عام. Donc دابا غادي نشوفوا le bilan comptable كيفاش غادي يكون. Donc voilà le bilan comptable. Donc l'emprunt كتعتبر comme ressource, يعني comme dette. يعني بالنسبه لل passif, قلت لكم راه كنحطو يعني les capitaux propres, يعني capital وكذلك les dettes. اي واحد عطاني شي حاجه كنحطها في ال passif. Donc l'emprunt كنحطو l'emprunt في, pardon, donc كنحطو l'emprunt في le passif ديال 40000 درهم باش اننا نقدروا نزاولوا النشاط ديالنا. Donc حطينا باننا درنا 40000 درهم comme emprunt. وعلاش حطيناها؟ يعني حطينا, غادي نحطوها, غادي نشرح لكم علاش. يعني هي ce sont des dettes, كتسمى emprunt, ce sont des dettes à long terme, يعني l'emprunt des dettes à long terme. علاش؟ لانها كبر من عام, واي حاجه كانت كبر من عام كنحطها في les dettes à long terme. Contre fournisseur, مثلا نكون بغاو يشرو مثلا ال matière première من عند le fournisseur. نفترضوا انهم داروا مثلا autre opération, انهم داروا l'achat ديال ال matière première ديال الحليب من عند واحد التعاونيه, بعثوا لهم ولكن عطاتهم le délai انهم 4 شهور ولا شهرين خصهم يخلصوها. Donc هذاك خصو يكون لتحت, donc حيت ويدخل في les dettes à court terme, يعني les dettes اللي le délai ديالهم قصير, خصهم يرجعوا. Voilà, donc حنا نقتصروا في هاد l'opération ديال l'emprunt ديال 40000 درهم. Donc ها هو ال matériel اللي شريناه ديال كنقيدو ال matériel ديال ديك ال machine ديال 80000 درهم باش شريناها. Et voilà, donc 80000 درهم راه كانت عندي في la banque 45000 درهم. Donc كانت عندي 45000 درهم, زدت ديك 40000 درهم اللي درت l'emprunt, et voilà, la banque غتبقى ليا فيه 5000 درهم. Voilà, هذا هو le bilan comptable ديال l'opération جديده ديال l'emprunt. Et voilà, le total هو 240000 درهم ديال l'actif, وال total ديال ال passif هو 240000 درهم. Et voilà, on passe à l'explication de la structure des bilans comptables correspond le plan comptable marocain, هذاك الكتيب الاحمر اللي كيكون عندكم. Donc غادي نشرحوا la structure ديال le bilan comptable. Donc comme vous pouvez constater, يعني انطلاقا من داك الكتيب الاحمر, le plan comptable marocain, donc غادي تلقاو فيه des classes: classe 1, classe 2, classe 3, classe 4, et cetera. Donc حنا كنخدمو بدوك les premières 5 classes, classe 1 و 2 3 و 4 و 5. Donc هادو هما les classes. Concernant première classe, راه كنلقاو فيه financement permanent, classe 2, actif immobilisé, classe 3, actif circulant, classe 4, passif circulant, classe 5, trésorerie, 5 1, trésorerie active, et 5 2 et 5 2 راه كنلقاو فيه trésorerie passive. دابا غنشوفو كل classe شنو كنسجلو فيه. بالنسبه le classe 1 اللي كيكون فيه financement permanent, donc راه كنسجلو فيه les ressources. قلنا ديما ال passif راه كيكونوا فيه les ressources ولا les dettes. يعني بالنسبه لل financement permanent كيكونوا فيه deux, كيكونوا فيه les capitaux, les dettes. Donc شفنا في les dettes de financement, شفنا l'emprunt, يعني dettes de financement اللي كيكونوا plus d'un an. يعني بالنسبه لل capital راه كيبقى كي reste في l'entreprise, donc كيكون plus d'un an كذلك. Donc كنحط فيه les ressources, capital ولا les dettes, l'emprunt, et cetera. هنا في ال financement permanent, هذا هو ال classe 1, يعني هو اللي كان financer به l'actif immobilisé. Donc هذوك الفلوس راه كنجيبهم من اللي كنحطهم في ال passif, هو باش كن financer l'actif. Donc الفلوس اللي كنحطهم في ال financement permanent هما اللي كنجي كن financer بهم l'actif immobilisé. Donc l'actif immobilisé راه كنحط فيه كاع les achats ديال les immobilisations اللي كيبقاو عندي في l'entreprise plus d'un an. Donc اي achat درت ليها, اي achat شريتها, مثلا شريت matériel, حنا غنشوفو في ال détail, يعني في بالنسبه concernant les exemples اللي درنا. Donc اي achat شرينا, matériel, machine, et cetera, donc كنشريوها باش نخدمو بها في l'entreprise, ماشي باش نبيعوها. تتبقى عندي واحد المده كبيره, donc راه كنسجلوها في actif immobilisé. داكشي باش سميناه actif immobilisé, c'est-à-dire ما كيتحركش. Donc شي حاجه ما كتحركش, donc كتسجل في هاد l'actif immobilisé, ما كتخرجش من l'entreprise, ما كنبيعوهاش, donc كتبقى عندي, كتكون المده ديالها كتكون اكثر من عام, donc راه كنسجلها في actif immobilisé. Donc نتوما خصكم تعرفوا كيفاش ديروا raisonnement. Donc les achats راه كيكونوا كنحطوهم في l'actif immobilisé, d'accord. وبالنسبه l'actif circulant, شي حاجه اللي جايه سميناها l'actif circulant, كي circule, c'est-à-dire كيدور. Donc بالنسبه كيكون فيه ال stock, les créances, كيكون فيه marchandises, matière première. Donc اي شي حاجه اللي كتبقى في l'entreprise, ما كتفوتش عام. Par exemple, donc الا شرينا مثلا في l'entreprise ديالنا ديال باش بدينا ديال les bio, donc الا شرينا مثلا جبنا الحليب من برا باش نحولوه مثلا باش نبيعوه, ودخلنا l'entreprise السوقيه باش نبيعوه. Donc ما كيبقاش عندي بزاف، كيبقى مثلا سيمانه، اسبوعين، et cetera. Donc عاد كنبيعو، ما كيبقاش عندي. ولكن هذاك ال matériel اللي شرينا، مثلا ديك ال machine وهذاك ال bureau، donc تيبقى عندي، راه تبقى عندي حتى l'exploitation في النشاط ديال l'entreprise كامل، وكيبقى عندي كنخدم به في l'entreprise. Donc داكشي باش كنسجلو في actif immobilisé. وكما نعرفوا، راه بالنسبه لل trésorerie وبالنسبه les trésoreries، راه كيكون فيه يعني الخزينه، كيكون فيه la banque و la caisse، غالبا la banque و la caisse. Donc فين كنحط الفلوس؟ راه كنحطوهم يعني الفلوس اللي كنجيبو ولا الفلوس باش كنخدمو، كنحطوهم في la banque ولا la caisse. Donc soit يكون عندك فلوس في la banque، soit يكونوا في جيبك. Donc كما شفنا في هذاك l'exemple الاول. بالنسبه لل passif، كما قلنا، financement permanent كان financement l'actif immobilisé، تيكون كذلك financement permanent، كنحط فيه يعني دوك les ressources اللي تيبقاو عندي اكثر من عام. وبالنسبه لل passif circulant، كنحط فيه دوك les ressources اللي كيبقاو عندي اقل من عام، بحال ال fournisseur. مثلا مشيت درت l'achat ديال matière première، مثلا المواد الاوليه مثلا ديال الحليب. Donc هذيك التعاونيه اللي باعت لي الحليب مثلا قالت لي 3 شهور خصك تخلصني، donc قل من عام. Donc راه هذاك le fournisseur راه كنسجلو في ال passif circulant. وبالنسبه لل trésorerie passif، راه ما غاديش نشوفوه معاك، ما غاديش نشوفوه دابا حاليا، غنخليوه après. Donc غندوزو l'exemple ديالنا. Donc كتلاحظوا بان ال classe 2، ال compte d'actif immobilisé، راه اي حاجه les achats اللي ديال les immobilisations تتسموا des immobilisations، لانهم كيبقاو بزاف في l'entreprise ديال الوقت. Donc راه كنسجلوهم في ال compte d'actif immobilisé، بحال matériel construction، mobilier، matériel informatique، et cetera. Donc كاع هاد ال matériel راه كنشريوهم وكتكون la durée ديالهم كتبقى في l'entreprise بزاف. Donc ما كنشريهمش باش نبيعهم، باش نخدم بهم. Donc كنسجلوهم في classe 2. Classe 3 راه كتكون شي حاجه اللي هي في l'actif circulant، بحال marchandises، matière première، produit fini، client، et cetera. Donc شي حاجه اللي كتبقى كنتعامل بها انا يعني قل من عام. وبالنسبه ل classe 5، راه شفنا تيشوف فيه la banque، la caisse. Classe 1 راه كيكون بالنسبه لل passif، راه كيكون فيه le compte de financement permanent، باش كنفينونسي هادوك les classes اللي كاينين في l'actif. تيكونوا فيه les capitaux propres، les dettes de financement، كما شفنا l'emprunt capital. Classe 4، في ال passif راه كيكون فيه ال fournisseur، TVA، et cetera. Donc حتى لهنا، donc كنتمنى لكم تفهموا la structure du bilan comptable. Donc راه c'est très clair. Donc شنو خصكم تعرفوا هو انه يعني كيتعطاكم des biens، كيتعطاكم des comptes، نتوما خصكم تسجلوهم في le bilan comptable، وراه كتسجلوهم selon داك le critère اللي شرحت لكم، le critère de la liquidité croissante et le critère d'exigibilité croissante. يعني انطلاقا غير من le raisonnement، راه غادي تعرفوا كيفاش انكم ديروا le classement. ان شاء الله نشوفكم في la séance الماجيه باش نشوفوا ان شاء الله le plan comptable marocain بال détail ونشرحوا لكم.